صباح الخير، كيفكم؟ هاي اليوم أنا بعد ما فرزت، هلأ طلعته من الفريزر طبعا لسه جامد، شايفين؟ بدي أفرجيكم كيف العجينة لساتها والحبة لساتها نافخة كأنك هلأ مسويتها. شايفين كيف؟ هيها، شايفين؟ هيا لسه، شايفين؟ هي يعني لساتها يابسة، شايفين؟ لساتها مجامدة عشان تأكدوا. شايفين كيف لساتها جامدة؟ لأنه هلأ طلعتها من الفريزر. فلما بتطرى، لما بنروح عنها الفريز بترجع زي التازة طبعا. وهلأ رح فرجيكم. وهاي الحبة اللي امبارح عملناها، شوفوا لساتها كيف، وهاي شايفين كيف؟ شايفين؟ ما بتنزل، ما بتنزل نهائيا. شوفوا، شوفوا أنا قديش بعبيها سبانخ طبعا، وكتير كتير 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 طيب. جربوها.